وحده دقيقة. لا يا عيد، لا تقرب علينا، ارجوك، احلفك بالنبي لا تمر علينا. يا كنت الفرح لما تجي وتروح، هسه بس يمر اسمك يبكينا. اريد اسالك وين اهلي وعمامي؟ وين الحي ذاك كان مالينا؟ وين الفرحه؟ وين الونسه والضحكات؟ اشو ساكت؟ دخيلك يلا حاكينا. ما دام القواري هجوا من الدار وتركب فلوجتنا حزينه. لا يا عيد، لا تقرب علينا، ارجوك، ابد مرة رجعتك لا تمر بينا. الله. حسين. في عندك شلون عايش وانت امك ميتة؟ الحياة شلون عايش انت بيها؟ شلون ما تدمك وانت ليها هسه عايش؟ انا امي عايشة وميت عليها، 24 ساعة امي مرفوعات ايديها تدعي الله يكفنا من شر البلاء. امي من قد ما تدعي الله وتستعين قام يوجعها حلقها من الدعاء. امي الشمعة بيتنا ما تنطفي، شلون تطفي؟ هم مصدر للضياء. الكهرباء تنقطع في كل العراق واحنا ما تنقطع عندنا الكهرباء. أم أصلا مو فرد، أم جمع. أم تنحزم مثل الأمم. أم لو ما تقول ابد لو ردنا شي، كل شي ما عندها وتقول لنا نعم. كنت جاهل مرة أتذكر بكيت، كنت جايع واحنا حالتنا عدم، حتى الصباح الطحين كنت لي كان قضى اكل خبز ولحم. 9 اشهر بالرحم يبقى الجنين، الرحم رحمة وبيه كل كان يضم. 9 اشهر بالرحم يبقى الجنين، الرحم رحمة وبيه كل كان يضم. أم من قد رحمة بلا حدود، أحسيها السالفة لبيت الرحم، أحسيها السالفة لبيت الرحم. أم درستنا رقم ما دارسة، أم أول والمدارس بالأخير. أم درستنا رقم ما دارسة، أم أول والمدارس بالأخير. أم أمية صرت أنا طبيب، لعد لا أم طبيب ايش راح أصير؟ الله. ما راح نسوي. يلا ما راح نسوي. وين راح تحت؟ تعب على تعب. وين راح تحت؟ هاي.